واخا الشباب كنتو بغينا نشوفوا ان بو نشوفوا التورناج نبداو بالتورناج داكور. بالنسبه للاف او نتوما تكون عندكم اون كومباريزون بارابور لي زوطخ لوجيسيال اللي كيميتريزي لي زوطخ لوجيسيال. دونك اول حاجه نمشي نكريي اون بياس دو ريفولوسيون. دونك نحاول ندير فيها كاع لي زوبيراسيون اللي هما عندي. مثلا نديرو ان شاريوطاج، نديرو اون بتيت غورج داكور. نديرو اون بتيت كونيسيتي، ندو كاريمون نديرو ان بتي بيرساج. بون رابيدمون شنو نزيدو عليه؟ شنو نزيدو؟ شي بوش، بوش في التورناج، شومبر قول، اون شومبر وي. نديرو اون بتيت شومبر علاش لا. بون انا حكا مانيبولي على الله. جيسبيغ ما يكونوش هادو صغار بزاف على لي زوتي اللي انا نختار. بون ما علينا، ندير اون ريفولوسيون اوتور دو لاكس Y. وي لا سيليكسيون ديالي هي هادي اي جو فاليد. دونك هادي سا فا ايتر لا بياس فينال ديالي. بيان سور العبار لا جوج، حنايا غير نتعلمو نشوفو كومون سا سباس. بيان سور بحال كاع لي زيفاو اونفان بحال كاع لي لوجيسيال ديال الفابريكاسيون سيستيم با اورديناتور كيخصني نعطيه بيس فيني ونعطيه البروت. والبروت بور لو بروت جانسير ان كور اللي ندير ليه الا لاحظتوا ما كنخدمش بالاكستروزيون، كاينه اون غيزون حنا نعرفو علاش. بون هذا بحال هكا، هذا نعطيه شويه ديال الاتساع. درت اون سور ايبيسور هنايا، درت اون عيقت فيه. بون ماشي مشكل، غير باش يبان لينا نيت لوزيناج بزاف. اش كنت باغي ندير؟ لا ريفولوسيون، لا ريفولوسيون اوتور دو هاد لاكس جو فاليد. اي رد هاد لو بروت ديالي ردو ترونسبارون وردو في اون اوتر كولور داكور. دونك كيبان ليا البروت وكتبان ليا لا بيس فيني. ديريكتومون نمشي لوزيناج ليت ماشين، وهنا كتبدا لا فاز بريباراتوار. نتوما تقولوا لي شنو خاصو يكون في لا فاز بريباراتوار بالنسبه لان لوجيسيال بحال كاتي. خاصني نعطيه البروت والبيس فيني. لوتي مازال ما وصلناش لي زوبيراسيون، دابا حنا في لا فاز بريباراتوار. خاصني نقول له اين بوست بروسيسور خاصني نخدم به، خاصني نعطيه اين ماشين، وخاصني نعطيه لوريجين بيس ياك. دونك هادشي كامل كاين هنا فاز دوزيناج. دوبل كليك كنمشي غنختار رابيدمون. بون عندي هنايا ان تو اوريزونتال اللي لاكس ديال لابروش هو الزد ولاكس راديال هو الاكس، بحال اللي عندنا حتى حنايا بحال نفس السنس. لا كوموند نوميريك هنا نمشي نختار ليه بانيك زيرو والكود ايزو اي جو فاليد. نمشي نقول ليه البروت ديالي هو هذا ولا بيس فيني ديالي هي هادي ولاكس ديالي اونفان لوريجين بياس. هنا عندي الزد طالع الفوق خاصو يكون خارج نسبا ياك. دونك فين يكون خارج؟ يكون خارج على البروت، ماشي ما كنحسبوش حنايا على لا بيس فيني. وبويسكو على البروت نجيو نافيشيو معاه حتى ليسكيس ديالو باسكو كيعطينا لي بوين. غنجيو نختارو البوين في هاد ليسكيس ونقولو كوم كوا الزد هو اللي خارج لهنا. دونك غنجي نختار الزد ونختارو على حساب هاد لابارتي جاني لداخل. دونك انفيرسي لا ديريكسيون جو فاليد. نشوفو كيفاش يجيني. دونك زد اي اكس طالع ليا في الغاديال، طالع ليا على ليسكيس ديجا خرج ليا طالع داكور. الا ما كانش طالع خاصني نبوزيسيونيه. ما علينا. وهنا كنكون ساليت لا فاز بريباراتوار. وتلاحظوا معايا انه بون بحال دابا هنايا درت اون فوت. سي كو في لا كونسيبسيون ديالي صايبت هنايا هو اون برانسيب خاصو يجيني مع هذا. ما كيهمش بزاف. اللي غنجي ندير هو انني نرجع باردون ماشي لهنا. شنو ندير نفكر لقيتها. سي كو تو سامبلومون بيسكو انا ديجا حاط العبار غنجي نبدل هنايا
موديفي لو سيبور ونعطيه هاد لو سيبور وندير ليه اوكي. وهنايا كاريمون نشد هذا وندير ليه اون ان ميغوار. المهم كنديباني دابا، انا كنديباني فوالا باش يجيني بجوجهم في لو ميم بلان. هادشي كامل باش نرجع لهنا تجيني ساهله في الخدمه. دونك كان عليا من الاول الصراحه ندرسها، ولكن ماشي مشكل ما علينا. دونك هنا جو في رياليزي كيف ما قلنا اون ايبوش اون تورناج. هاد ليبوش غنديرو على هاد لابيس هتجي تبان ليا هنا. بوغ اون ايبوش جينيرالمون ديما كنختارو كوم اوتي. هنا كيعطيه ليا ان اوتي دو ديفونساج. كتكون فيه اون رونديل، اون بلاكيت روند كتسمى ديفونساج. كتاكل لا ماتير بزاف، مكتكونش حاده، كتاكل مليمتراج كثر. ما علينا نخدمو بها ولا نخدمو بالرومبيك بحال سي لا ميم شوز. نخدمو بالرومبيك هي اللي مولفين عليها، ونجيو نعطيو لي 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 فورم ديالنا. دونك مثلا هنايا بون باش يبان ليا هنايا كنعطيو البروت. هنا سي لا بيس فيني. البروت ملي كنجيو نختارو ما كنختاروش لي سيرفاس، ما كنختاروش لي فوليوم، كنختارو لي زيسكيس لي كورب. دونك غنقول ان هذا هو لو بروت ديالي. لا بيس فيني ديالي منين كتبدا من لهنا لهنا ونكملوها حتى الاخر. اي جو فاليد. وهنا الا جيت نخدم شوفوا معايا مزيان، ديما كنسيمولي جانتربريت وجاناليز وكنشوف شنو كاين. هنا ديجا غير بيدي كيبان لي انه هيضرب هاد لابارتي كوم ايطون ان شاريوطاج ياك، ما عنديش دريساج. حنا نشوفو كيفاش نديرو الدريساج. دونك هنا حتى الا كيخرج لي الدروج وهاد لابارتي ما كياكلهاش كاع. شنو المشكل؟ هو هنا اول حاجه هنا كيعطي لي شاريوطاج. الا درنا ليه دريساج بوحده غادا تبدل، يولي عندي دريساج واقفين. داكور ما نسيموليش، غنمشي نشوف حاجه اخرى. عندي كونتور باراليل، وهذا هو اللي كيخدموا به زعما هذا هو اللي كيتخدم في الكوموند نيميريك تورناج. الكونتور باراليل دو تيل مانيير كيعطيه ليا انكليني، في نفس الوقت كيعطيه ليا ما كيخليلياش الدروج. غير هو علاش ما كيوصل لياش لتحت؟ تو سامبلومون هانت شوف، تو سامبلومون غير بعينيا كتبان ليا لي زيسكيس هذا هبط لتحت، هذا ما واصلش لتحت، ما ضربش هاد لابارتي. دونك شنو ندير؟ يسوفي انني نكري هاد الخطاب، ما كيهمش. غندير اوكي غنخليه. نرجع بون نرجع لا بيس فيني نخدم عليها اها، ونجي ليسكيس ما نفكرش بزاف. نطيح عندي هذا ردو اليمون دو كونستركسيون، ونجي نكري اون دروات من هاد لو بوين لاكس اللي عندي انايا زد، وردو اليمون ستوندار. دونك منين نرجع ها هو هبط ليا لتحت. دابا يمكن لي نكري نطلع شويه الفوق باش نرجع للبروغرام ديالي، نجي لوبيراسيون اللي انا درت ديال هذا ونرجع لهنا ونقول ليه بغيت نزيد هاد لابارتي اي جو فالي. وهنا هبط ليا حتى لتحت. دونك هذا هو لي فاو اون جينيرال جو بونس كاع في لي لوجيسيال كنلعبو بلي زاستوس، كنلعبو بلي كونتور، الا لاحظتوا معايا حتى في البريزماتيك راه كنلعبوا على لي كونتور. ديما الكونتور اللي ما كيخليش لا فريز انها تخرج واللي كيخليها انها تخرج اكسيتيرا. دونك حتى هنا كنلعبوا على لي كونتور. دونك هنا صايبنا ان شاريو ان دريساج اي شاريوطاج اون ميم طون اللي هو هنايا سميتو كونتور باراليل. il est externe il n'est pas interne. فوق كان عندي اليزاج نديرو انترن. لا لوكاليزاسيون الى افون وحنا كنمشيو لوتي فيغ لو مور. هنا بون الا بدلناها هنا كيتبدل لو سونس هنايا الا لاحظتوها هنا ولا ليا لداخل. دونك كنمشيو فيغ لو مور ماشي من لو مور لبرا. الا درت ديفونساج هنا، الا درت ديفونساج صافي دير الا عندي شي حاجه داخله غادي يضربها. بحال دابا هنايا يقدر لوتي الا لقى فين يدخل شويه. لاحظوا معايا فوالا هنا هيدخل شويه، ولكن ما كيهمش بيسكو انا ندير ليها الا حيدتها ما يبقاش يدخل. لاحظتوا بيسكو انا ندير ليه هذا سي اون غورج سي سا سي اون غورج. نمشيو نبدلو البروفوندور دو باس اكسيتيرا. داكشي اللي هو مهم. شنو كيفاش فين هنا
هنا عندي مثلا هنا بروفوندور دو كوب راديال وهنا بروفوندور دو كوب اكسيال ما بين واحد وواحد. الا عندي هنايا اكسيال صافي دير هنا وغاديال صافي دير هنا. هي راه غير من لا فورم كتبان. دوبل كليك نعطيه واحد مثلا وهنا جو فاليد. هنا يبان لي انه كثر لي الخطوطه داكوغ ولا ردها جوج ونمشي لهنا. بون سي في هنا سي في لي فيتيس دو كوب و دافونس نختارهم هنا. وهنا لو مود دابروش الا عندي شي كوليزيون ولا شي حاجه خصني نعرف نختار لو مود دابروش ديالي داكوغ. يسوفي انني نجي هنا ناكتيفي ونعطي لا ديريكسيون مثلا اكسيال راديال. دونك هنا مبغاش خاصني نعطيه بوان نعطيوه بوان سيدي هنا فوالا. وهنا كيبان لي انه يجي لهنا وغادي يهبط. دونك نجيو نصايبو لا سيمولاسيون رابيدمون. لاحظتوا انا لابي شويه اختاريتها كبيره بارابور لوتياج دونك عطاني بعدا لي بوش ديالي. جو فالي نمشي نكمل داكشي اللي خاصو يكمل باش نحاولوا نشوفوا لي زوبيراسيون كاملين. عندي اون غورج ياك نجيو نديرو لا غورج سي لا دوزيام على هاد لا بيس و تو سامبلومون كنختاروا هنايا لا فورم ديال لا بارتي اللي خاصنا نوصلوا ليها اللي هي هنا. جو فاليد وهنا كنختاروا البروت منين غادي يزيد. بون انا ديجا عندي هذا يمكن لي نختارو هنايا بويسكو انا ديجا كليت هاد لا بارتي كنربح الوقت. بون كيبقى داك ريغلاج رابيد. لوتياج تكون عندي ان اوتي دو غورج ديجا هو اختارو ليا ولا بلاكيت هادي وغير انا نجي لهنا هاد لي غيون نبدلهم نردهم زيرو. راه كاع لي زوتي و حتى لي enfin حتى لي بلاكيت يمكن لي نبدل لهم لي ميزور هنا وهنا يمكن لي نبدل كلشي. نمشيو نشوفو لا استراتيجي. هنا في لا استراتيجي كيعطيني بروفوندور دو كوب ماكسيموم هي 3 نخليوها 3 ما كيهمش. اكسترن بوزيسيون دروات مزيان. نمشيو نسيموليو رابيدمون نشوفو شنو كاين. دونك فوالا دونك هنا كيبان لي انه يضرب 1 2 3 4 4 باس. الا مشينا رابيدمون نديرو لا سيمولاسيون كامله. بغيت نيت جيسبر يدير شي ما دارش كوليزيون سي بيان دوماج. بون دونك هنا لو كود كولور كيقول لي ما بين كولور وكولور صافي دير بدلت لوتي كان عندي ان شونجمون دوتي. دونك هنا كيعاوني حتى في فيزويلمون كنعرف لي زوتي اللي انا شحال من اوتي خدمت مثلا. جو فالي دونك انا درت لا غورج نمشي ندير البيرساج. البيرساج ديالي نخدمو بقواعد ياك اللي هما شنو قواعدو سونطراج لا بوينتاج سونطراج بوي بيرساج بوي اليزاج بوي شومبراج حيت عندي اون شومبر لداخل ياك. داكور خدموها بهاد الطريقه. بوينتاج وهذا جو كليك دوسو جو كليك على لابيس فين ما كان. بيان سور انا كنعرف راسي هنا كنعرف راسي شنو كندير شحال من اوبيراسيون درت. الان صايت لي بوش صايت لا غورج اي دابا كندير في البوينتاج. واخا البوينتاج لا سيرفاس اللي نبدا منها هي هادي راه ديجا مأوزينيا شاريوطيناها اونفان دريسيناها. جو فاليد السونتر شنو هو هذا اختارو دوبل كليك ولا لي يخضر مزيان. الوغ هنا نمشي نشوف دابا في لا استراتيجي شنو كيعطيني. دونك هنا ديريكتومون نمشي نسيمولي نشوف الانتربريتي. هنا كيقلك موديفيي لو بوين ou le part surface projeté. Bon, projection du point surface واخا شنو معنيتها. علاش مبغاش يختاروا على ود هنا يمكن ما عنديش اون بروفوندور زعما درت ليها 15 ما بون 155 بزاف 15 15 15 projection d'un point sur une surface. بون ما نفكرش بزاف غندير انولي غنجي ندخل لهنا. دابا هذا مبقى عندي به غرض هاد ليسكيس من بعد نحتاجهم ابخي في هذا. نجي دابا انا هنا ياك في هاد البار نو سي نو خصني نجي لهنا فهمت علاش. ديفينيغ لوبجي دو ترافاي
خاصني نجي هنا فوالا ونجي نكري ان بوان. دونك هذا جو لو كاش. دابا جيسي دو مون سورتير، كنحاول نلقى اون سوليوشن. بعض المرات c'est ce qu'il faut faire. Donc centre du cercle aperçu, voilà il est là. Je vais avoir, je valide. donc هذا يكون البوان ديالي. دابا نرجع للبروغرام ديالي ونجي نقول له دير ان بوانتاج على فهاد الشونجمون دوتي. نجي نختار لو بوان ديالي هو الاول، نشوف واش يبغي بغا enfin مازال ما عرفناش واش يبغي ولا لا. دونك دابا الا درنا اون سيمولاسيون كيخرج لي encore le même avertissement fabrication partielle, projection d'un point sur une surface. Au moins un point ne peut être projeté sur واخا نبدلو حنا كاع لو مود دو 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 نختارو بلاص ما نختارو لو بوان نختارو ان cylindre enfin un cercle et ça donne pareil la même chose. واخا نحاول نلقى المشكل فين كاين ونعاودو نرجعو.